لا خالص، اوعى شيطانك يوزك ويلعب في دماغك ويقول لك ان دي مباراه في بطوله اسيا بين الصين وسوريا. ابسوليوتلي نو، دي مباراه بين المصري وطنطا في الدوري المصري، بس مخرج قناه النيل للرياضه عقله الباطن كان في البضاعه الصيني اللي سعرها بيزيد كل يوم، فقرر يذيع الدوري المصري بنكهه اسيويه، ومنها لله الصين بتعمل كل حاجه لدرجه انها اشتركت في الدوري المصري برعايه النيل للرياضه. انا شربت حشيش يا سعاد. وزي ما احنا شايفين يا ولاد، مشاكل التعليم المصري متمثله في مخرج البرنامج على قناه المحور. محتاجين نعرف ليه ما كملش تعليمه بعد ثالثه ابتدائي. زي ما احنا شايفين الراجل كاتب ان الزمالك لعب 4 مباريات رغم انه لعب 3 لغايه دلوقتي بس. ماشي، جل من لا يسهو، بس رغم انه لعب 4 مباريات بس سبحان الله كسب 3 وتعادل 3 وخسر 1، وده معناه ان 3 زائد 3 زائد 1 يساوي 4، مش 7 زي ما كلنا فاكرين، وده اعجاز علمي في حد ذاته وبرضه نعديها. بس مجموع نقط الزمالك 10 على حسبة الباشا، مع ان 3 فوز ب9 و3 تعادل ب3 يبقى المجموع 12، بس مع المعادله اللي بيعوض فيها ال 12 كشت وبقت 10 وانا وانتو، ورقصني يا جدع. والآن جاء موعدنا مع عرض لجدول الدوري الإنجليزي بعد نهاية الأسبوع العاشر. في الصدارة مانشستر سيتي برصيد 23 نقطة، يليه بنفس الرصيد في المركز الثاني بفارق الأهداف الأرسنال، وفي المركز الثالث وبرضه بنفس الرصيد وبرضه بفارق الأهداف ليفربول للمقصة. اللهم صل على النبي. المقصة ثالث الدوري المصري والإنجليزي في نفس ذات اللحظة، ولا أي اندهاش لأننا جبابرة كمصريين ممكن نعمل أي حاجة في أي حتة في أي وقت. وفي انتظار تألق باقي أنديتنا غزل مدريد، دجلة سيتي، مانشستر المحلة، سوانزي للتعدين في دوري أبطال أوروبا، وكل شيء جايز مع إعلامنا المصحصح.